السلام عليكم. انا مصطفى عاطف، والنهارده هنراجع الحلقه الثالثه والرابعه من مسلسل بالطو. فلو انت كنت اتفرجت على مراجعه الحلقه الاولى والثانيه لازم تروح تتفرج عليها دلوقتي علشان تفهم الاحداث اللي هتحصل دلوقتي. وكمان لو انت ما شفتش الحلقه الثالثه والرابعه من مسلسل بالطو لحد دلوقتي فانا هشرحها بالكامل، فلو انت ما عندكش منها نحرقها يعني. كمل. وما تنساش اللايك والسبسكرايب، ويلا بينا. انا هقسم الحلقتين على لقطات، كل لقطة همسكها واتكلم عنها. نبدأ بأول لقطة لما عم محمود بيبلغ الإدارة عن اللي عمله دكتور عصام لما مشى كل الممرضين والممرضات اللي في المستشفى. فهو ساعتها بياخد جزء، وعم محمود بيحس بالذنب، وبعد كده راح عمل له أكل. أصر إن هو يعمل له أكل بالعافية زي ما يعمل لك أكل. أصر فعمل له أكل، بس المخرج ما فاتتش عنه الحتة ديت واستغلها استغلال كويس، وخلى الأكل بتاعه بيتزا بالطوب. بعد كده عندنا مشهد بتاع التلاجة. المشهد ده ضحكني، لما تفتح التلاجة وتلاقيها بتشغل قرآن، وبكل بساطة عم محمود بيقول له ايه؟ ودي تلاجة 12 قدم. الموتور بتاعها باظ، ركبنا لها موتور اسانسير قديم. بعد كده بنروح للمشهد اللي هو اثبت لنا فيه ممثل عمر عصام ان هو بيعرف يمثل حتى لو مش كوميدي. يعني هو في الكوميدي يثبت نفسه خلاص. بص المشهد الصغير ده بقى، مشهد دوت ووالدته بتكلمه وبتشجعه، وبتقول له ان ما ينفعش كل واحد يكونش قادر يستحمل حاجة ان هو يسيبها ويهرب. كانت البلد كلها خربت. وفي اللحظة دي بيبين لك رياكشناته، بيبين لك كل حاجة، بينقل لك مشاعره في ساعتها بس تعبيرات وش. كده نروح على المشهد لما الممرضات ضحكوا على الدكتور. فهو بعد ما رمى البيتزا ملقاش حاجه ياكلها، فنزل تحت يتمشى، لقى ممرضات الوحده المسائيه. فهم قعدوا يتكلموا معاه وبتوتر شويه. بعد كده وقال لهم انا عايز اكل، فقالوا له ان في واحده ست بتعمل اكل جاهز بيتي وممكن نديهوله. فقالوا له ب 65، فقال لها حلو جدا بس ب 65 ده فيها لحمه ورز وبتاع. فراح خدوه. وطبعا بيبان في المشهد ده ان الممرضه بتضحك عليه وان في حاجه غلط. ده غير ان هما كانوا بيتفرجوا على التلفزيون تحت، غالبا التلفزيون دوت بتاعه اصلا. نيجي بقى واحده من اكبر اللقطات اللي هو عمل فيها رياكشنات جحده، لما صحي من النوم ولقى مريض جنبه، والمريض بكل براءه بيقول له انا لقيتك نايم وقطعت تذكره وعايز اكشف، بس لما لقيتك نايم قوي مرضتش اصحيك. بعد كده نروح المشهد تاني كوميدي بس فيه عمق، لما بيقوم وبينزل على مكتبه بيلاقي الممرضات بيفطروا على مكتبه، بس هما بيتخضوا اول ما يفتح الباب عشان بيفكرينه مس كوثر. بس لما عرفوا ان هو المدير ولا فرق معاهم، وده ما اثرش في نفسيته ولا حاجه فرق معاه اساسا، لان هو حتى مش واعي بالمسؤوليات اللي عليه كمدير مستشفى. كل يوم يفطروا في مكتبه بس بشرط ان يفطروه معاهم. بعد كده نروح لاهم لقطه في الحلقه الثالثه واخر لقطه، لما بيروح دكتور عاطف علشان يشوف الدفاتر بتاعت الحضور او الدفاتر العيانين عند دكتور الاسنان. فبيروح على عيادة الاسنان وبيقول لممرضة، فالممرضة بتتخض وبتروح تجيبه لدكتور الاسنان. فبيقول لها مين العبيط اللي قال لك كده؟ بعد كده يروح قايل لها اطلعي بره، ويقول للمريض اللي كان فيه اطلع بره، ويروح ماسك الدكتور اللي هو مدير المستشفى ورزعه على الكرسي ويهدده ان هو ملوش دعوة بالعيادة بتاعت الاسنان ولا كشوفات ولا اي حاجة، وفي نفس الوقت ملوش دعوة باستاذة هاجر او دكتورة هاجر، لان هو شايفه بيضحك معاها، بياخد في وشه ويجري بعد الموقف الزبالة اللي هو اتحط فيه ده وبيخرج بره. وبتنتهي الحلقة على كده. بتبدأ الحلقة الرابعة والدكتور عاطف ماشي اكنه بيدور على حاجة في الخضرة، وفجأة بيلاقي راجل قاعد، راجل كبير في السن قاعد بيشيش وبيشرب شاي. فبيروح يحكي له زي العبيط كل حاجة، وبيقول له لو كان المفروض يدي دكتور الأسنان بالرجل، وإن هو كان المفروض يرد عليه ويقول له أنا مدير وليه دعوة بكل حاجة وكل الكلام الفارغ ده. والراجل تقريبا كان أرخص أساسا. ده حاجة هنشوفها في المشهد اللي بعده. بعد كده في مشهد غباء من الدكتور، كان في أوضة ممنوع إن هو يفتحها عشان كل ما حد يفتحها بتعمل مصايب، بس هو بيتغابى وبيقول ده خرافات وبيخش يفتحها. فهو ما بيفتحها بيلاقي عم محمود بيدعي عليه وبيقول له ده في حريقه، ده في حريقه. فبيجري معاه بعد كده وهو في الطريق بيفكر طب انا دلوقتي لو المكان باظ انا هرجع بقى اهل بيتي. راح قال له لا طبعا، ان انت ماضي على عهده، والعهده دي هي الوحده كلها، ولو حصل لها حاجه هتروح في داهيه. والناس كلها واقفه بتتفرج. وفجاه بيلاقي ابن الراجل صاحب البيت اللي بيولع بيقول له ان اخوه دخل جوه بقاله 20 دقيقه وما طلعش بسبب النار. في مشهد عبثي جدا ما بيفكرش في اي حاجه، يقول له خش هات الدهب انت، بيقول له اخوك ما طلعش. بعد كده بيكتشف حاجه غريبه جدا،
ان البلد عندهم سلو غريب، ان هو ممنوع لو حصل اي حريقة في اي بيت من بيوتهم ان حد من بره اهل البيت ده انه يطفي الحريقة معاهم، ممنوع لما يكون عار عليهم وعلى أهل. بعد كده في مشهد كوميدي شوية، دراما شوية، اكشن شوية، كل اللي نفسك فيه، لما ابن عم محمود بيمسك الدكتور من رقبته ومعاه مطوة وبيقول له هات 500 جنيه. فعم محمود طبعا بيقاوح معاه لان هو عارف ان هو ابنه، بس الدكتور مش عارف ان هو ابنه، فبيقعد يقول له اديله اللي انت عايزه، اديله اللي هو عايزه، وده مبترل ومش مبترل. وبعد ما يديله الفلوس الدكتور بيصور ابن عم محمود وهو بيخرج، فبعد كده بيهدد ان هو هيروح يفضحه في الاسم. فهو عم محمود بيتحايل عليه، بعد كده يقول له ده لا ده ابني. ففي مشهد دراما شويه بيحضنوا بعض. بعد كده المخرج طبعا لازم يتدخل عشان ما يبقاش الفيلم دراما، وبيدخل ميس كوثر وهم بيحضنوا بعض ويقول لك انت جميل وهو يقول له انا جميل. مشهد في الحلقه الرابعه واخر مشهد، ظهور الشيخ مرزوق. هو الاول بينادوا عليه، هو الدكتور قال عليه يعني هيعمل ايه، هيطفي النار ازاي، شيخ إيه علاقته بتطفيه النار. وبعد كده نادوا عليه وهو داخل، الناس عماله توسع له توسع له توسع له، وهو داخل الثقة جدا وبيرفع العصاية تروح النار مطفية. سبحان الله. وبعد كده بيتفاجئ الدكتور وبيعمل رياكشن، يعني اي حد هيركز في الرياكشن لازم يضحك لازم يضحك. وبتنتهي الحلقة على كده.